أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. إنه كان عبدا
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. ولتعلمن علوا كبيرا. وقضينا سبحان الله سبحان الله. وكان وعدا مفعولا.
الله وكان وعدا مفعولا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. إن أحسنتم لأنفسكم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وإن أسأتم فلها. سبحان الله سبحان الله. زنداباد زنداباد. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. ما شاء الله. سبحان الله. إن أحسنتم لأنفسكم سبحان الله سبحان الله. وإن أسأتم فلها. ما شاء الله ما شاء الله. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها سبحان الله سبحان الله. إذ